بلاتي. علاش الطوط؟ ما عنديش علاش نوقف التليفون. الو الحاج فاتح. بلاتي. الحاج فاتح بخير، اسمك الله. سميتي ريم، ريم من الرباط. بلاتي fixer بعدا، fixer بعدا الجلسة ديالك. صافي مزيان مزيان دابا. اسميتك؟ ريم من الرباط. قلت لك عا سميتك. اه OK. ريم ياك؟ اه ريم. ريم شحال في عمرك؟ عندي 24. أربعة، أنت عندك 24؟ 20 اه. وليتو كتبانو كبارات بهاد الماكياجات وهاد المصيبة كحلة. علاش كنبان كبيرة؟ هاد العملية ديال التجميل وهاد. ما دايرة اخويا بو تجميل، فين هو التجميل؟ اي هذاك النيف خارج، ربي اللي خرجوا لك رقيق هكا. والله تنيفي. اه ويلي، وكتحلفي بالله. اقسم بالله تنيفي، دايرة filler وهنايا صافي، ما دايرهش نيفي، نيفي صغير. قاربين شنو كاين؟ ربي خلقك بنيفك هكا. علاش حنا على دابا نتوما كتحقروا البنات؟ علاش البنات معوقات؟ دابا انا كنت شوف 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 شوف، ما تمريش المغالطات. انا سؤالي بقاي فيه تما، ماشي تشديعي. قلت لك يلا، ربي خلقك هكا، كنهضر عليك انت، انت دغيا بغيتي تعومي. دابا انا قلت لك شنو درت، قلت لك شنو لا دايرة. واش نيفك هكا اللي خرجتي به؟ نيفي هكا، نيفي هكا. خلاص صافي، قولي لي هكا وصافي. انا قلت لك ريم شنو 24 دايرة. عام، فين ساكنة؟ في الرباط. الرباط. فايته مزوجه مطلقه؟ لا لا لا، عمري تزوجت. عزبه؟ اه. مزيان. ما عندك دابا حتى شي علاقة؟ لا. والو؟ لا. ما لا. كيعرفك حد، ما كيبغيك حد، ما تابعك حد؟ célibataire. آه. دابا علاش كدير؟ شوف غير شوف، انا شوف واحد بلاتي، واحد بين قوسين، بكل بساطة وبكل برودة، غيصيفط شي واحد شي بطاطا لا ليا لا لشي واحد طلع غنبلوكيه، حيت هذا كيتسمى قلة الاحترام الاخر. شوف كنا كنحترموا بعضياتنا، الله يرحم الوالدين، الاحترام قبل اي حاجة. الا ما كناش غنتجمعوا هنا وغنقلوا الحياة على بعضياتنا، بلاش شي يحترم شي، ويبقى الجو فيه احترام، جو عائلي فيه احترام. الله يرحم الوالدين. ريم 24 عام في الرباط، ما عمرها ما تزوجات. كندير في حياتي كنخدم، خدامه. خدامه فاش؟ خدامه في restaurant. اش كدير؟ شنو كندير؟ كنغسل انا ما كنضحكش. صافي الجواب راه باين. مسحي الكاميرا ديالك وحطي التليفون من يديك. واخا. اسمك الله. اسيه. اسيه، هبطي دوك المعالق لتحت. اسيه ما كنجلسوش في الناموسيه، اسيه ما كنجلسوش في الناموسيه، كنجلسوا في كرسي. كنجلس في الكرسي. كرسي وكنجلسوا مستقيمين الشكل هاكا. ما عرفتش واش غيوقف التليفون ولا لا. لا غيوقف غيوقف، علاش ما يوقفش؟ صافي دابا مزيان. لا مزيان. اسماك الله. اسيه. ودابا انت جيتي تحت البوله، انا ما علاش كتجيو تحت البوله؟ علاش عزيزكم تجلسوا تحت البوله؟ راني كنبان. راه البوله مدرقاك. بلاتي ما عرفتش فين غادي نمشي. بلاتي. علاش تحطوا؟ ما عنديش علاش نوقف التليفون. الو الحاج فاتح. بلاتي. الحاج فاتح. الو. صافي دابا مزيان. حتى هو كيعيط لينا، عف عاد كندير لاحظ كيبدا يعيط. خليها السلعة. السلام عليكم. وعليكم السلام. سماك الله. اسيه. اسيه، شحال في عمرك؟ 25. فين ساكنة؟ في بلباو. اسيه 25 عام في بلباو. انت فايت فيك الزواج؟ لا. معزبه؟ اه. عارفه شنو هي عزبه؟ اه. شنو هي؟ زعما vierge. هي هذه. قولي لي غير باش ما تقوليش لا شي حاجة ما فهمتيهاش. اسيه 25 عام في بلباو عزبه، اش كديري في حياتك؟ كنخدم cocinera. عادي، انا راه باغي المعقول، ما فيا لا ها لا ها. ها باش تعرفي الدريات ولا ندير هادي ولا هادي، راه نهضر معاك نيشان، والتليفون راه تليفونك، فهمتي؟ داكشي راه ما فيهش هذوك الفعايل. لا قصدت المعقول تنقصد المعقول، اما من تنكون libre راه ديال راسي. ها باش تعرفي عادي، راه الانسان تيغلط، يقدر يشوف، يقدر يلوح كلمة، ما نقولكش انا ملائكة. ايوا هذا هو الصراحة عندي. هذا انا راه صريح لواحد الدرجة ما تخيليهاش، نقدر شي حاجة ما عجبتنيش فيك نقولها لك. اش بان لك أبو؟ ما عجبنيش الصراحة والله، يسمح مرحبا. لي. مرحبا، ما كاين حتى مشكل. هاني اختي، انا ال concept ديالي قلته لك، وشفت خويا الفقيه، وخذي راحتك عادي، داكشي راه اذواق، والانسان تيرتاح في داكشي اللي تيبغي. المهم انا عمي شفت الفقيه ودرت معاه وعرفوني الجمهور، تنتمنى من شي واحد. خويا شوف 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 شوف، اسمع اسمع، انا درت لك abonné، نسالي معاه ونطلعك، صافي؟ خليك في ال live. الله يحفظك، شكرا، الله خليك يسهل عليك في اخي، الله يجيب لك التيسير. لا خليك لا في خويا، ال live. الله يحفظك. خليك في الله ال live. يحفظك، الله يحفظك، شكرا. المهم ما ارتاحيتيش راه ما غاديش غادي نلبقوه لك بزز. الانسان غادي يمشي مرتاحيتش الصراحة في هو الهضرة ولد بزاف الناس، وما- الله يسهل عليه، ولكن ما يمكنش نلبقوه ليها بزز، راه عادي. اي وحده طلعت عندي انا ما يمكنش تاخذ الراجل بزز، الا ما عجبهاش راه ما عجبهاش، الله يسهل عليه، حتى هو ولد الناس. اسيا 25 عام ساكنة في بلباو، ما عمرها ما تزوجات، وبغات شي راجل ما بين 25 35 عام. يلا اللي مهتم بها يكتب، شي ولد الناس ما بين 25 35. ها شكون اللي مهتم بها؟ زيد نشوفوا les commentaires. يلا نشوفوا هاد السيد هذا طلعت. ياسين، السلام السلام عليكم. عليكم. خويا، مهتم بهاد السيدة؟ مهتمين بها السي الفقيه. دير شحال في عمرك؟ في عمري 28. يلا افتح الكاميرا دي. السلام عليكم. تمام الله. هذا ما عجبكش توا؟ لا، هذا عجبني. الله يحفظك. حط التليفون ديالك، حط. لا هذا عجبني. السلام عليكم. تمام الله. هذا ما عجبكش توا؟ لا، هذا عجبني. الله يحفظك. حط التليفون ديالك، حط. لا هذا عجبني. جلس، حط التليفون، حط التليفون قد معك. يا تاهي كتحوس، يا تاهي كتحوس على الزين. اه الصراحة. ما بغات لا فلوس لا والو، هذه طالع على الفلوس في راسها. اه. باغا على الزين فين تخضر عويناتها. باركه. السمك. سلام سي الفقيه، كي داير؟ سميتك؟ بخير. خويا الله يحفظك، خويا سميتك؟ سميتي ياسين السي الفقيه. ياسين، ما عمرك ما طلعتي معايا؟ لا. ياسين، شحال في عمرك؟ عمري 28. ياسين 28 عام، فين ساكن اخويا؟ خويا دابا هاد الساعة في السعودية. السعودية، وغتقدر تطلع تعيش في اسبانيا؟ ان شاء الله، علاش لا. شنو تدير في السعودية؟ خدام كوافور. مزيان، يعني عندك الحرفة في يديك. ولا نقدر انا نجي عندك السعودية؟ مرحبا. اش بغيتي ديري في السعودية؟ الحرنيط والصهد بغيتي ديري فيها؟ ما كتعجبنيش اوروبا الصراحة. اش غدير دوز انت؟ عمرها السي الفقيه. خاصك 200 مكيف في البيت، كل بيت دخلتي ليه خاصك مكيف. ما دير فيها؟ اللي عايشين فيها راه معودين عليها. انت يا بيضة بلقه خاصك الجو يكون بارد، خاصك شي سويسرا، شي روسيا، شي pays scandinave، شي دنمارك، شي اسكتلندا. انت اللي بيضة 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 ما يصلح لهاش داك الصهد. كاينه بصح. فهمتي؟ انا كنقول لك على التجربه، راه السعودية انا اول مرة هبطت ليها مشيت نعتمر، اول مرة هبط اقسم بما حلوا الباب ديال الطيارة ضرب فيا داك الشوم، داك الصهد ديالهم، نيفي رعف، خرج ليا بالدم قسما بالله، نيفي عرفتي انا تصدمت، كنت نقول هادشي رعفت والله ترعفت. وانا ما كنقدرش على كيدير. الحرارة بزاف صراحة. ما قدرتش عليها انا والله ما قدر، انا دوزت العمرة وانا نهرب في حالي. قول لي يا خويا، انت يا فايت مزوج؟ لا عمري تزوج. صافي غادي نطفي عندي المكيف الصوت ديالو. صافي مزيان. مزيانه سميتك؟ ودي سكينة. كتسمعني؟ كنسمعك. سكينة شحال في عمرك سكينة؟ عمري 36 سنة. ها؟ 36. 36 تبارك الله. فين ساكنة؟ انا مقيمة في السعودية ومن اكادير، انا في المغرب. اليوم كلهم اللي طلعوا معايا في السعودية. شفت هذيك البنت. حتى هذاك الولد. لا الولد يمكن ما شفتوش، شفت البنت. راه قبل منه ثاني ولد في السعودية. واخا معليش. خديجة في سكينة. سكينة. سكينة في السعودية ياك. بلاتي نجيب واحد السيلو. سكينة فايته مزوجه؟ وعندي بنت. شحال في عمرك؟ 36. 36 في السعودية، مزوجه مطلقه، عندك بنت وحده ساكنة معاك؟ لا كاينه في المغرب مع ماما. في المغرب. انت ساكنة بوحدك؟ وحدي. اش كديري تما؟ انا كندير المطبخ، عندي بحال تقريبا مطعم ديال الاكل المغربي. مطعم ديال؟ بحال ال food truck، عرفتي ال food truck دوك، بحال كرنفالات. ورينا نشوف، ورينا. انا كاينه في الدار دابا، ما كايناش في الخدمة. اش كديري؟ Food truck، اكل مغربي، عرفتي دوك اللي دايرين بحال كرنفالات، كيكون بحال كرنفال وفيه المطبخ فيه الماكلة، سميتو food truck، بحال الطوموبيل كبيرة لم شكرا. عرفتوا هادشي كتقولوا ما عرفتوش؟ راه كاين في ال profil ديالي اصلا باينة. Food truck؟ كيصايبوه بحال مطعم ولكن متنقل صغير بالروايد وكل شيء، وكيكون مطعم، فهمتي، بالسميه ال brand وكل شيء. دوك الكاميوات اللي كيكون في بحال هكاك، إيه. هكاك، ماشي عندك مطعم local. لا هو هذاك راه كيتسمى بحال مطعم، انا سميتو مطعم. ياك بحال كما حاطينو حنا هكاك. اسميت؟ حمزة. حمزة شحال في عمرك؟ 35 سنة. 35 سنة. فايت مزوج مطلق؟ فايت مزوج ومطلق. عندك الوليدات؟ جوج. حتى هي عندها جوج، ماشي مشكل ياك؟ شوف هي. انت ما عندكش مشكل. قول لي اش كدير في حياتك؟ انا كنبيع ونشري في التليفونات. فين انت ساكن؟ مراكش. مراكش، مرحبا. شكون هذا صيفطنا الطيارة؟ ياسر، شكرا خويا ياسر، احلى اضافه لك ياسر، 29 في الليل تبارك الله. قول لي يا خويا، اشنو كتكمي، كتشرب، كدير شي حاجة؟ Jamais. ما عندك حتى بليه؟ الحمد لله. كتصلي ولا ما كتصليش؟ ضروري يا خويا معاذ. قول لي ناوي المعقول ولا ما ناويش؟ الا بغى الله. الحمد لله. واخا تفضل هضر مع السيدة. السلام عليكم. السلام. Ça va بخير، كلشي مزيان؟ الحمد لله. انا قبل ما تبداو الصراحة جيتوا مع بعضياتكم، انت زوين وهي زوينة صراحة انا رايي انا. تفضل كمل. الله يحفظك اخويا معاذ. Ça va اختي بخير، كلشي مزيان؟ الحمد لله، انت بخير؟ اختي بالنسبة للاقامة غتبقاي ساكنة في السعودية ولا تدخلي المغرب؟ لا، كنجي المغرب، انا مراكشيه. اه شوف بنت بلادي. مراكشيه. انت خاصنا مراكش؟ نكرفو شي ميزان للسي معاذ. هاتي وهاتي، لا لا. انت مراكشي؟ مراكش اخويا معاذ. هاك. ايوا ان شاء الله يكون خير، ان شاء الله يكون شنو هما الشروط ديالك اخويا؟ الاساسيات اللي قال الله عز وجل هو الصلاة والحجاب bien sûr. انت ناوي دير الحجاب ولا لا؟ اه bien sûr. حيت هادو كيديروا coupe carrée، ما كيبغوش يديروا الزيف. انا ماشي قلت لك ندير من الاول الفولار. جاب الله قلتي لها ما ديريش الفولار من الاول وما كون زكاتنا. لا، وانا بغي الانسان يطلع على طبيعته، كيف ما هو كيطلع، كيف ما هو كيعيش في حياته، باش ما يتصنعش. انا فيما نقولها ديري.